السلام عليكم. ما أفضل ما يستفيده المسلم من شهر رمضان؟ شهر رمضان شهر الخلق، ولذلك فتش على خلقك في رمضان. ما قيمة أن تجوع وأخلاقك كما هي؟ فرمضان لم يشرع ليغير مواعيد طعامك، بل ليغير طباعك وأخلاقك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. لاحظ، لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم لا تأكل فقط، بل قال لا يصخب. رمضان اختبار لأخلاق المسلم، كيف يتكلم، كيف يرد، كيف يغضب. ولذلك يقول الله: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فبعض الناس يصوم عن الطعام ولكنه يغضب، وتجد خلقه سيئا، وقد يحدث مشاكل في أي وقت. يصوم عن الطعام لكنه يفطر على الغضب، يصوم عن الشراب لكنه يشرب من أعراض الناس. ولذلك يقول بعض السلف: أهون الصيام ترك الطعام والشراب. هذا أهون الصيام. الأخلاق هي الميزان، فإن لم يرق قلبك ولم يلن لسانك ولم يهدأ غضبك فاسأل نفسك: هل صمت حقا؟ فاجعل شهر رمضان هذا العام شهر تهذيب الخلق، فأجمل الصائمين أحسنهم خلقا.